نم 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 نم، أنا هو المجنون. أهلا أهلا، أنا بحب هاي الجزيرة كثير كثير، فيها كل إشي بدي إياه. لا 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 لا، في هذا السلم الأسطوري، في هذا السرير، في هذا الحساء. آخ يا ويلي، حراق حراق كثير كثير حار هذا المشروب اللي هون. أنا هو المجنون مثل ما انت شايفين. عندي هذا السرير، وعندي هذول الأشياء الأجهزة الحاسوبية، وعندي هذا الصندوق مليء بالبلوكات اللي لونها بنفسجي. wow، اطلع، هاي هي الجمجمة تبعتي، وهذا هو القفص الصدري، وهاي هي الأقدام المتسوسوة، وهذا هو أنا هو المجنون، وهاي هي جزيرتي يا مجانين. هذا هو العصفور، اسمه العصفور ايه، خليني اتذكر اسمه كوكو. مضحك كثير كثير. وهذه السمكة اسمها السمكة الذهبية. وانا الان بدي اوصل طريق من جزيرتي للجزر الثانية عشان اشوف مين فيها. انا هو المجنون. يلا يلا خليني اشرب من هذا الحساء. يا ويلي، يلا يلا وصل وصل يا مجنون، وصل وصل يا مجنون، انا هو المجنون. يلا يلا هيني جالس بوصل طريق للجزيرة اللي بجواري. مرحبا. ايه ماما ماما ماما، مرحبا. ماما ماما مرحبا، اهلا وسهلا. اوه لذيذ. شو هاي الجزيرة مليئة بالطعام، انا بحب الطعام. بس هيك اكلت؟ ايه شو بس هيك اكلت؟ بس هذا اللي اكلته شوية ذرة على شوية جزر على شوية بطاطا. نعم. طلع انا طلع ما انصحني ناصح شوية ورائع وسمين. انت مثل طائر اللقلق بتحط اكلك جوا لغلوغك. الطائر النورس؟ شو اللي قاعد تحكيه؟ لا تحكي مثلك. اطلع كيف لغاليغي حلوات ودني كبار، وطلع كيف عيوني بفتحوا على الاكل، بس طلع ما احلاني، اشي رائع جدا والله العظيم، احلى اشي هذا بالعالم. يا ويلي. طيب ماشي ماشي، انا بدنا نسوي سباق، هاي الجهة الك وهاي الجهة الي، ماشي؟ والفائز راح ياخذ هذا السنسال اللي على رقبتي، هذا سرقته من متحف اللوفر في باريس. طيب بدنا نشوف انو اسرع في اكل البطاطا وفي اكل الكيك وفي اكل البيتزا والدجاج والجبن والبرجر وال hot dog. hot dog هاي انت، هاي الجهة اكثر، بدي اخذ انا هاي. ماشي ها ها، يلا يلا تسوي مثل هيك. انت جاهز يا حلو يا جميل؟ نعم انا جاهز. واحد اثنين ثلاث. والله انك غبي، انا مخلص من زمان من زمان وقاعد بستنى فيك ومليت وانا بستنى. والله انك انت مالكش على الاكل شكلك. طيب اشوف بتقدر تبلع سمكة الفوغو في ضربة واحدة؟ ايش هاي السمكة اسمها؟ سمكة الضفيخة الفوجو. الفوجو؟ يلا يلا. ايه كسرت السرير بالخلط. والله انخلط مخك ان شاء الله، ليش هيك خربت السرير تبعي؟ الله لا يوفقك. طلع كيف هذا السمك تاعي، اشي كتير زاكي كتير زاكي. ارجيك كيف. اكلت السرير. الله لا يوفقك كسرت السرير. ها خلص مثل هيك. تعال ناخذ قيرولة. قيرولة؟ يلا خلينا ناخذ قيرولة، خلينا نسوي مثل هيك. بدي اخذ قيرولة معاك. نم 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 نم. بخذ كيك، خذ كيك. هسه ببلعك. ابلع كيك ابلع كيك. نم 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 نم. قيرولة، هينا اخذنا القيرولة وخلينا الان احنا نوصل طريق. في بيتزا هون، في ذرة هون، نم نم. في هوني لوتس، خلينا ناخذ من هوني. والله ايش زاكي ايش زاكي. يلا يلا. انت ايش بتسوي انت؟ شو انت؟ لا تكون انت مجنون. ايه نعم انا هو الرجل المجنون، مش شايف جزيرتي مليئة بالزبايل؟ بالزباين؟ wow. ايه ولك انت ليش هيك مخك مكسور؟ ايه هذا بابا ضربني على راسي اول ما انولدت، حكى هذا واحد كلب ضربني على راسي وانهبلت طول عمري. طب شو هاد العظمة؟ هاي؟ نعم هاي عظمة الرجل؟ نعم. لا هاي بتكون هيك، شايف هون؟ هاي هون، هاي بتكون ايش وين؟ عند ظهري، عند ظهري. ايوه ولك ايه، ايوه انا عرفت، يعني ركبتك هاي. نعم نعم، يلا يلا طلع اشرب لك شوي من هذول الحساء. آه يا ويلي، حار شوي والله. هون مكتوب مجنون، مجنون رسمي. نعم نعم مجنون رسمي. تعال اشرب لك. مجنون؟ يا زلمة انزل، انزل منها، انزل. انا ما بدي. طيب ماشي خلص بدي انزل، بدي خلص. طيب ليش بتضرب ليش؟ ان شاء الله بدي اضرب. إيه؟ دير بالك، هذا حساء البوش بوش، هذا حساء البوش بوش، ابعد عنه يا ويلي. الله يبشبش راسك ان شاء الله. يلا وين بدنا نروح؟ بدنا نستمتع في وقتنا، خلينا نحلي شوية بردغان. بردغان يلا يلا، يلا حلينا شوية بردغان، والان احنا بدنا نوصل طريق من الجزيرة الثانية للثالثة للرابعة. ايه وقف وقف وقف. نعم. بدي اقول لك شغلة، انا وانا صغير البابا بتعرف شو حكى لي؟ شو حكى لك ابوك؟ حكى لي لما اكبر راح اصير انا يعني اضخم واحد بالعالم، وراح يسجلوني في اكبر موسوعة في التاريخ في الفيسبوك وفي المواقع الحلوة مثل هيك. إيه؟ حكوا لي راح اصير مشهور وينزلوا علي فيديوهات المشاهير يحكوا اليوم بدنا نتصور مع السمين الضخم العملاق وبدنا ناخذ من رضاه. شو بتحكي انت؟ بتخبص حبيبي، شو بدنا ناخذ من رضاك؟ شو بتخبص انت؟ يلا يلا خلينا. سمعت ماشي بدك تروح لازم نروح على جزيرة الفيستوك. والله بدي اصير مشهور مثل ايام الزمان. نعم. بدي اخذ مصريات. يلا وصل وصل. انا هو المجنون. مش هيك مش هيك. انا هو المجنون. يلا يا معلم. انا هو المجنون. انا هو المجنون. يلا يلا اضربني. 1 2 3. ايه شو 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 هذا؟ ايه راحت، راح راح راح. بيض. ايه شو هالشاشة بقى؟ ايه فيندوك ولك هذا بروح بيجي، شو معناته؟ هذا اسمه مش صح، اسمه هذا فيسبوك. والله هذا شكله الفيسبوك مش فيسبوك، فيسبوك. ولك هذا الفيسبوك يا سلام، والله راح نصير مشاهير يا معلم. نعم. تعال تعال نوقف على الكمبيوتر الجنبي. نعم يلا يلا. ايش هذا؟ يلا. ناكل ال keyboard ولا ايش نسوي؟ لا بدناش ناكل ال keyboard، بدنا نسوي بس مباشر. مرحبا يا شباب، انا عيني الناصح والسمين، اسمي عبدو الصغير، وهيني انا قاعد باكل في ال keyboard وفي الكبسات، وهذا صديقي المجنون. ايش اسمك؟ مرحبا، انا اسمي سانكورا. يا مرحبا يا شباب. أليخاندرو قاعد في هذا المكان، حطوا لنا في لايكات، شيروا شيروا يا شباب. يلا يلا. ايه اذا وصلنا 10,000 like راح اخلي ايش اسمك؟ عبد الصغير. اسكندر. ولك عبد الصغير، نسيت اسمك. راح اخلي عبد الصغير ياكل اصابع اقدامي. wow والله شو رائع كثير كثير. وصلوا 10 مليون. ايه يا ويلي، كل كل اصابع اقدامي كل. يا ويلي، عضيت اصابع رجليك. نعم نعم. يلا يلا وصلنا 20 مليون. يلا اذا وصلنا 100 مليون like راح اخليه ياكل رجله. يلا يلا وصلوا، اقطع رجلك كلها. سوي في هذيك ال skills، هذيك اللي من خلص خلص لا تكملش يا معلم. يلا كل رجلك. يعني كيف بدي اكلها؟ كيف؟ من السكرلت هذا F12. يلا كل رجلك. انت بتفهمش، بقول لك ليش، كيف بدي اكلها؟ كيف؟ مد رجلك وحطها في ثمك وكل. والله بخاف بس خلاص، علشانكم، علشان انتو رائعين، انا بحبكم كتير كتير وما راح اخليكم يعني تتناضوا. يلا يلا بسرعة بسرعة شباب، بستنوا فيك. هاي قطعت، شو بتفهمش انت؟ يا ويلي بتتكذب علينا. صاروا 5 لايكات، خلص انسى، ما بدناش في فيسبوك، ما بدنا. والله مقطوعة، بس انت ما بتتفرجش منيح. يا ويلي خلصوا البلوتشات. معيش انا، وصل بالسمكات. ويلي ما بقدر، ما في مجال. خلينا اشوف. وصل بالسمك. خلينا اشوف انا وين. ما في مجال، ما في مجال. انا صرت قصير. صرت ليش هيك صارت رجلك؟ قطعت رجلي. قطعت رجلك؟ والله. يلا الله يلا يسامحك. ايه وين راح هذا يا سليم؟ يي نعم يي يا سليم يي. هيا هيا رجع، وصل طريق يا زلمة، وصل. ايوه ايوه يلا انت تستطيع. يا ويلي انت مشاكس. يلا خلص يا معلم، خلص ما تدبنيش. يلا طيب وصل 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 زي البشر يا بقرة. خلص بمزح معك، هذا مقلب. والله مقلب. يا ويلي والله اني جائع، انا بدي بروستين. يلا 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 خلص بلا هبل، بدي بروستل. والله شمعتني. شو شمعت؟ بروستل. بروستل ولك هذا على السريع. طلع كيف مقرمش. كل الدبوس. هاي بدي اكل الدبوس. اخ ماما بدي اكل دبوس. كل كل دبوس. إيه نعم نعم. ايه يلا يلا. هي هي يا سنيم. شو هذا؟ ايوه هاي خلطة البروستن. نعم هاي بروستل برتقالي. خلينا ناكل الخلطات اول اشي. بروستل خلطات عشان يعني يخلط بمخ، يخلط ببطنه مرة واحدة. نعم نعم. شوف شوف صرت زيك انا سريع في الاكل. طلع واحد. إيه شرعت النارات. سامع كيف؟ يلا يلا كل كل. ايه طلع باكل الاربعة مع بعض. اوف والله انك سريع يا معلم. يا ويلي يا صديق السليح. نعم. وين وين البروستين؟ انا ما شبعتش والله، انا ما شبعتش. اسمع انا شايفك دبوس دجاج بروستل. والله شايفك انت بطاطا. ايه يا ويلي انا جاي بالي اني انا اخر واحد تحداني. ايش؟ شفطته بلقمه. ايش؟ لا لا مو كنت.